السلام عليكم. في هاد الحصه ان شاء الله غنحاول نكمل معكم تتمه التمارين ديال النهايه تاع الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار، يعني كونتينويتي ا غوش ا دروات. متفقين؟ عطيتكم واحد التمرين تطبيق هو بالعربيه، انا نقرا لكم بالفرنسي. قالك سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور ار كونسويت، يعني بما يلي. هاي قالك السؤال déterminer OP sachant يعني علما sachant que f est continu à gauche de 1 et continue à droite de 3. كي غدير؟ غنديرو اف سانتو متصلة يعني كونتيني على يسار واحد. يعني شنو اف متصلة على يسار تا واحد؟ يعني ان الليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع اف دو اكس تساوي اف تاع واحد، ياك؟ درنا والو. دابا غنحسبو الليميت ونحسبو اف تاع واحد. اف تاع واحد ندير لا تستعمل هادي ولا هادي. اف تاع واحد خاصك تاخد الدالة اللي فيها هادي او تساوي يعني غتاخد هاد الدالة هادي باش تحسب صورة واحد. متفقين؟ غدير لدينا اف تاع واحد اش كتساوي؟ جوج واحد ناقص تلاتة كتساوي واحد هي جوج ناقص تلاتة هي ناقص واحد. متفقين؟ و ليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع اف دو اكس. دابا هنا دالة غتاخد واش هادي ولا هادي؟ شوف عندك اليسار، شنو على اليسار واحد موان؟ ها هو اليسار يعني اكس صغار من واحد، يعني تاخد اكس زائد ا كتعطيك الليميت اكس يؤول واحد موان تاع اكس زائد ا. اش غتساوي؟ هاد اكس عوضها بواحد غتولي واحد زائد ا، ياك؟ بحال اللي قلنا بغات تكون اف متصل خاص الليميت خاص يكون كيساوي اف تاع واحد، ياك؟ غدير اذا واحد زائد ا خاص تكون كتساوي ناقص واحد، ولا غتكتب اذا دونك لكي تكون يعني بور كو اف لكي تكون اف متصلة على يسار واحد يعني بور كو اف اي كونتيني ا غوش دو ان يجب ان يكون يعني il faut que اش واحد زائد ا كتساوي موازن، يعني ا كتساوي موازن هاد واحد صرتنا الطرف الاخر هي موازن. هاتا لقيتها ملي لقيتها غادي ومنهم يعني دو اف دو اكس كتساوي اكس عوضت ا عوض بناقص جوج ناقص اثنان. متفقين؟ دابا نحدو بكذا سانتو غنكتبو هكا اف متصلة على اليمين ثلاثة يعني اش؟ غتكتب القاعدة تاعها ليميت عندما اكس يؤول ثلاثة بلس تاع اف دو اكس خاصك تساوي اف تاع ثلاثة. متفقين؟ دابا خاصك تحسب اف تاع ثلاثة وهادي اف تاع ثلاثة هنا اللي غتاخد هادي ولا هادي؟ غتاخد اللي فيها او تساوي يعني غتاخد هادي. متفقين؟ بصح السبورة غترجع للسطر غدير ولدينا اف تاع ثلاثة اش غتساوي؟ نعوض جوج ثلاثة ستة ناقص ثلاثة هاي جوج ثلاثة ضروري تعوض ناقص ثلاثة يعني ستة ناقص ثلاثة صافي، ياك؟ و ليميت اكس يؤول ثلاثة موان تاع اف دو اكس اش غتساوي؟ ثلاثة بلس بقات عندها اليمين غتساوي ليميت عندما اكس يؤول ثلاثة بلس هذا ثلاثة بلس. دابا نشوفو لنا دالة غناخدو واش هادي ولا هادي. شنو هي ثلاثة بلس؟ شنو هي اليمين؟ يعني اكس كبر من ثلاثة غناخد هادي يعني في اكس زائد واحد. هاي نحيد هاد هو
بي إكس زائد واحد. غنعوض إكس بثلاثة، غتولي 3 بي زائد واحد. متفقين؟ ملي ندير شنو نقول؟ غنكتبو إذن كذلك لكي تكون اف متصلة على اليمين 3 يجب أن يكون اش خصو يكون 3 بي زائد واحد خاص تساوي. علاش؟ حقاش إلا بغات تكون اف متصلة خاصها غير تكون كتساوي هادي، يعني 3 بي زائد واحد خاص تكون كتساوي 3. هاهي 3 بي زائد واحد تتساوي 3، يعني 3 بي كتساوي 3 ناقص واحد، يعني 3 بي كتساوي 2، يعني بي كتساوي 2 على 3. إذن اف دو إكس ماذا تولي تساوي؟ هي 2 على 3 إكس زائد واحد. صافي تسالي دابا. متفقين؟ دابا نحاول ندوز لكم التمارين وحدين اخرين. صنتو نشوف لكم تمارين وحدين اخرين، نشوف لكم التمارين هذا. ها تبوا معايا في هذا مزيان، تبوا معايا. هذا نقدر تحط لكم في تا هو مجهول أ، ولكن في واحد الطريقة خاصكم تعتبروا واحد الحلول اللي تصنتو. وانا نشرح لكم دابا. بلاتي نكتبوا لكم هذا كاين، بلاتي ما نزلفش لكم، نحاول نكتبوا لكم باش نشرحوا لكم. شوف قال لك السؤال، قال لك حدد العددين أ و ب لكي حدد العددين الحقيقيين أ و ب، طبيعة الحال حقيقيين أ و ب، بحيث تكون بالفرنسي déterminer les deux nombres A et B pour que F، يعني لكي تكون F متصلة continue، بحيث تكون سمحوا لي الدالة المعرفة F المعرفة بما يلي. هاي عطاك نعطاك اف دو اكس تساوي اكس كاري زائد بي، بحيث اكس اكبر من او تساوي واحد. هنا عطاك اف دو اكس كتساوي اكس كاري زائد اكس ناقص ا على اكس ناقص واحد، بحيث اكس اصغر من واحد. صنتو دابا في هذا مزيان. انا هذا انا ملي كنت كنقرا في الباك انا بطبيعه الحال كنت كنحصل فيه، ولكن انا دابا ساهل. صنتو انا نشرح لكم بواحد الطريقه ساهله. صنتو دابا ركزوا معايا دابا مزيان، دابا ركزوا معايا دابا مزيان. صنتو لي دابا كاين شي واحد فيكم غايقول لي باش تكون الداله اف، هاد سمحوا لي نسيت السؤال، متصله في النقطه واحد. نسيت السؤال في النقطه واحد. قالك بالفرنسي نعاود باش راح يكون السؤال déterminer les nombres a et b pour que la fonction définie par switch le comme switch continue dans le point 1. متصله في النقطه هذه واحد. ركزوا معايا دابا مزيان. دابا شنو غندير؟ كاين شي واحد فيكم واش غيدير؟ صنتو غيكتب لكي تكون بحال غيكتب مزيان لكي تكون اف متصله في نقطة واحد اش خصو يكون؟ ولا غيكتب هكا، غيكتب اف متصلة في النقطة واحد، يعني اش؟ يعني ان الليميت اكس كتقول واحد بلس تاع اف دو اكس خاصها تساوي الليميت اكس كتقول واحد موان تاع اف تاع اكس خاصها تساوي اف تاع واحد. هنا نشوفو الاحتمال كاين اللي غيدير فيكم. فهمتو؟
دابا هو كاين شي واحد فيكم واش غيدير؟ غيقول عندي كلب، عندي غيقول بحكا، غيقول عندي اف دو واحد اش كتساوي؟ واحد وكار زائد ب. هاي واللي مش عندها اكس يساوي واحد بليس تا اف دو اكس بحال غيقول. وحنا كنديرو كنشرح لكم الطرق اللي غيكتب. اش كتساوي؟ ليميت عندما اكس يساوي واحد بليس تاع انا كنجرب انا تا هاد الدلالة اللي هي اكس كاري زائد بي اش غتساوي؟ واحد وكاري زائد بي. مادار لحد دابا والو، حسب هادي وحسب اف تاع واحد. اش قلنا باش تكون الدالة متصلة؟ خاص تكون ليميت عندما اكس يساوي واحد بليس تاع اكس تساوي اف تاع واحد، يعني اف يعني واحد وكاري زائد بي تساوي واحد زائد بي. اصلا واحد وكاري زائد بي راه كتساوي واحد زائد بي. دابا دخل عليكم بالله انا واش تقدر تجبد بي؟ راه ما تقدرش تجبد بالنبي. فهمتوني؟ هادشي علاش خصنا نبدلو طريقة التفكير. فهمتو؟ انا غنشرح لكم بواحد الطريقة اخرى. تصنتو دابا تصنتو لي ركزوا معايا دابا مزيان. بهاد الطريقة اللي كنت انا كندير لا خاطئ. تصنتو الطريقة كنت انا كندير ملي كنت نقرا في الباك بحالكم. تصنتو لي دابا ركزوا معايا دابا مزيان. دابا عافاكم دابا تصنتو لي دابا ملي كتكون هنا مثلا هنا شوفوا هاد الدالة شوفوا فهاد الدالة فهاد الزاوية شوفوا معايا فهاد الدالة ياك ركزوا معايا فيها مزيان. دابا فهاد الدالة متفقين؟ دابا الا بغات تكون اف متصلة في واحد، دابا الا بغات تكون اف متصلة في واحد، ليميت عندما اكس يؤول داك العدد اللي هو واحد تاع اف دو اكس. دابا الا بغات تكون عندنا اف متصلة في نقطة واحد، حنا نديرو متصلة في نقطة واحد نساو على اليسار اليمين. خاصها تكون اش خاصها تساوي؟ خاصها تساوي اف تاع واحد. اف تاع واحد هو عدد حقيقي يعني كينتمي ل عدد حقيقي. عدد حقيقي. متفقين؟ ليميت عندما اكس يؤول واحد تاع اف دو اكس تساوي اف دو اكس خاص تساوي اف دو واحد خاص تكون عدد حقيقي. هنا اش عندي على اليسار يعني غندير ليميت عندما اكس يؤول لواحد من تاع اف دو اكس خاصها تساوي اف تاع واحد كي خاصها تكون كتنتمي ل كي خاصها تكون هاد الليميت هادي تاع هي خاصها تكون كتنتمي ل سي لوجيك هادشي اللي كنديرو. متفقين؟ دابا هادي الا بغات تكون كتنتمي ل ركزوا معايا. الا بغات تكون كتنتمي ل دابا عندكم هاد الدالة هادي عندكم هادي كتشوفوا ليميت عندما اكس يؤول لواحد موان تاع اف دو اكس كتساوي ليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع اكس كاري زائد اكس ناقص على اكس ناقص واحد. متفقين ياك؟ دابا جيتي نتا قلتي لي سيدي هادي كتنتمي ل متفقين فيها. المهم نساولي دابا نتا سيدي جيتي قلتي لي غنشد اكس غنعوضها بواحد. برافو عوضها بواحد. هاي واحد زائد واحد هي جوج. هي جوج ياك ناقص واحد ناقص واحد هي زيرو. عوضت اكس بواحد. هادي ما يتسالك. برافو عليك تا هادشي اللي درتي راك غادي مزيان. هاد السيرو كي غيكون زيرو مو ولا زيرو بليس عندك على اليسار تاع واحد كي تكون اكس ناقص واحد سالبة. علاش؟ ها هو زول الاشارة تاعها اكس ناقص واحد ها كتنعدم في واحد موان لانفيني بليس لانفيني ياك. هنا كتكون اشارة ابليس هنا عكس اشارة امور. عندك واحد موان هاهو على اليسار كي كتكون اكس ناقص واحد سالبة إذن غتكون زيرو موان. جوج ناقص على زيرو موان شحال؟ هي موان لانفيني. متفقين ولا لا؟ علاش انا نشرح لكم الحل. لحقاش جوج ناقص
عدد حقيقي ينتمي إلى وانتوما كتعرفوا العدد الحقيقي ال على زيرو موان اش غيساوي؟ هي موان لافين. هادشي كاين ولا لا؟ هادشي كاين ولا لا؟ كاين. متفقين. هادي في حالة ال كانت موجبة. دابا إلا كانت ال سالبة غتكون هادي بلس لانفيني. متفقين. دابا في هاد الحالة هادي إلا كان جوج ناقص أ موجبة، ولكن إلا كانت سالبة غتكون بلس لانفيني، مغتكونش موان لانفيني. نعاود نشرح ليكم، ركزوا معايا. دابا نتا اش غدير؟ غتاخد الدالات هاي. انا فقط باقي كنشرح لكم، غادي نشرح لكم وغنشرح لكم علاش غناخدو واحد التعبير. تصنتوا ليه تنوصلوا ليه تصنتوا. دابا ركزوا معايا. دابا انت غتاخد الدالات. متفقين. انت اصلا انت كتعرف الا بغات تكون الداله متصله خاص تكون هذه خاصها تساوي اف تاع واحد، ياك؟ اف تاع واحد عندك ينتمي لار، يعني خصو يكون عدد حقيقي. متفقين. الوغ ليميت تاع اف دو اكس عندما اكس او واحد موان خاص تكون حتى هي تنتمي الى ار، يعني حتى هي خاصها تكون عدد حقيقي، يعني حتى هي خاصها تكون عدد حقيقي. متفقين. جيت تا سيدي حسبتي ليميت تاع اف دو اكس هاي عندما اكس او واحد موان، درتي هادشي هذا يعني باش عندما اكس او واحد موان تاع الدالات. جيت عوضتي اكس بواحد عطاتك واحد زائد واحد هي جوج ناقص على زيرو. هاد الزيرو ملي يكون في المقام وهذا عدد حقيقي، دابا عطاك عدد على زيرو. ملي كيعطيك عدد على زيرو خاصك تعرف داك الزيرو اللي يكون في المقام واش غيكون زيرو مواه ولا زيرو بلس، باش غتعرفوا على حساب اشاره تاع هذا اكس ناقص واحد اللي في المقام. علاش؟ لحقاش هي اللي سبات لك هاد الزيرو، هي اللي خلقات لك الزيرو. درت الاشاره تاعها هاي درتناها على اليسار لقيناها سالبه، اذا غتكون زيرو موان. متفقين. هذا كيدير كينتمي لار. معرفناه واش موجب ولا سالب، كان موجب انا غتكون كان موجب، هذا كان موجب غتكون هذا موجب على زيرو موان هي موان فين، بحال كتقول اشاره الزائد على الناقص، موجب على السالب هي سالب. ولكن الا كان سالب اش غيولي؟ عدد سالب على زيرو موان هو بلس لافين. برافو عليك. دابا حنا ما عرفناه واش موجب ولا سالب، يعني ما عرفناه واش تخرج واش بلس لافين ولا موان لافين. بهذا المفهوم غنديرو كتساوي ما لا نهايه. متفقين. دابا ركزوا معايا، واش هاد ما لا نهايه واش عباره عن عدد حقيقي او لا؟ جاوبوني. هاد ما لا نهايه واش عباره عن عدد حقيقي ولا لا؟ ماشي عباره عن عدد حقيقي ينتمي الى ار. هنا خلقات لك اشكاليه. برافو عليك. هنا خلقات لك اشكاليه. متفقين. هذه ماشي عدد حقيقي. متفقين. ركزوا معايا. دابا الا بغيتي يكون عدد حقيقي، الا بغيت تكون النتيجه تاع هذه عدد حقيقي، الا بغيتي تكون هاد النتيجه هذه عباره عن عدد حقيقي، اش خصو يخرج ليك؟ من غير ما نهايه كيفاش دار. خاص الا بغى يكون هذا عباره عن عدد حقيقي اش خاص تكون؟ خاصها تكون هذه كتساوي زيرو. علاش؟ لحقاش زيرو على زيرو فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. ولا كان شكل غير محدد هذه كنفكر في شي طريقه كيفاش غنحلوها، اما القسمه الاقليديه ولا التعميل، مو حنا ما عرفناش. متفقين. علاش خاصها تكون كتساوي زيرو؟ علاش؟ غنشرح لكم علاش. لحقاش كيف شو دابا ملي عوضنا اكس بواحد عطاتنا جوج ناقص ا على زيرو موان، عطاتنا ما لا نهايه، ما عطاتناش عدد حقيقي. متفقين. ولكن انت قاعده خاصها تعطيك عدد حقيقي. هذه في القاعده خاصها تعطيك عدد حقيقي.
وهنا ما عطاتكش عدد حقيقي، عطاتك ما لا نهاية، يعني ما لا نهاية ماشي عدد حقيقي. متفقين؟ الوغ اش كتقول مع راسك؟ كتقول انا هذه ما عطاتنيش عدد حقيقي. متفقين؟ الا بغات تكون تعطيني، الا بغات تعطينا انا عدد حقيقي، اش خاصها تكون؟ الا بغات تكون تعطيك عدد حقيقي اش خاصها تكون؟ كترجع لي هادي شحال خاصها تكون الا بغات تكون كتساوي العدد الحقيقي. ماشي هاد جوج ناقص اش خاصها تكون كتساوي الا بغات تكون هادي عدد حقيقي. الا بغات تكون هادي بغات تكون هاد الناتجه هادي بغات تكون عدد حقيقي، يعني هاد ليميت كون اكس طونفير واحد موان تاع اف دو اكس بغيتي تكون كتساوي ما لا نهاية، بغيتي تكون كتساوي عدد حقيقي. اش كتقول مع راسك؟ كتقول بغيتي تكون عدد حقيقي خاص تكون هاد جوج ناقص ا خاص تكون كتساوي زيرو. علاش؟ نشرح لكم علاش. حيت الا كانت كتساوي زيرو على زيرو في هاد الحالة هاد النتيجة هادي واش حنا كنعرفوها؟ ما كنعرفوهاش. الوغ في هاد الحالة باش نحاول نفكو هاد النتيجة هادي اللي هي زيرو على زيرو، يعني نتخلصو من الشكل غير محدد، كنفكرو في الطريقات اللي نديرو، اما التعميم، اما الضرب في المرافق، اما القسمة الأقليدية، اما التعميم بواسطة الدلتا. كاين بزاف د لي ميطود. متفقين؟ دابا الا بغات تصنت، دابا الا بغات تكون هادي كتساوي واحد العدد حقيقي خاصها تكون هادي جوج ناقص اخ تعطيني زيرو. عقلو مزيان. الا بغات تكون، شوفوا معايا تصنتو، الا بغات تكون ليميت تاع اف دو اكس عندما اكس يؤول واحد موان تاع اف دو اكس كتكون كتنتمي لار. الا بغات تكون هاد التعبئة الحدود هاد الليميت تاع الدالة هادي كينتمي لار، خاص يكون هاد التعبير هذا خاص يؤول زيرو، يعني خاص يمشي للزيرو، يعني النتيجة تاعو خاصها تمشي للزيرو. علاش خاصها تمشي للزيرو؟ انا نشرح لكم علاش خاصها تمشي للزيرو. من دابا ملي غتمشي للزيرو، ها الزيرو هاهي درتيها زيرو، غتعوض المقام واحد ناقص واحد زيرو، المقام تا هو طار الزيرو ماشي عاد الزيرو، ها هو المقام تا هو زيرو. زيرو على زيرو شحال؟ شكل غير محدد. برافو عليكم. في هاد الحالة اش غدير؟ غدير القسمة الأقليدية ولا التعميل بواسطة دلتا. متفقين؟ مثلا درتي القسمة الأقليدية على اكس ناقص واحد، ملي غدير القسمة الأقليدية على اكس ناقص واحد، ملي غدير القسمة الأقليدية تاع الحدودية اكس او كاري زائد اكس ناقص ا على اكس ناقص واحد، غتعطيك واحد الخارج، غيعطيك واحد التعبير، غيعطيك في الخارج واحد التعبير. متفقين؟ غيعطيك في الخارج واحد التعبير ياك، وفي الباقي غيعطيك زيرو. في الباقي تسنتو ليا انا نشرح لكم علاش في الباقي غيعطيك زيرو. علاش في الباقي يعطيك زيرو؟ اش قلنا؟ خاص هاد النتيجة خاصها تكون كتساوي هادي، خاصها تكون كتساوي هاد النتيجة هادي اللي عوضتها بواحد، اش خاصها تعطيك؟ زيرو. متفقين؟ هادي نعطيها، هادي نسميها مثلا هي بي دو اكس باغ اكزومبل، نسميها هي بي دو اكس حدودية مثلا، ياك؟ نعوض اكس بواحد، اش خاصها تعطيني النتيجة؟ زيرو. عندنا ملي نعوض اكس بواحد خاصها تعطيني النتيجة شحال؟ زيرو. علاش؟ باش تخلق لي زيرو على زيرو، باش ما تخلقش لي ما لا نهاية ولا ناقص ما لا نهاية، خاصها تخلق لي الزيرو على الزيرو اللي هو شكل غير محدد باش انا نتخلص منه. متفقين؟ ضروري. متفقين؟ دابا ملي غادي تخلق لك الزيرو على الزيرو، خاصها بي دو واحد خاصها تكون كتساوي زيرو. متفقين؟ اش قلنا؟ خاصها النتيجة النهائية، هاد النتيجة الفوقانية ملي تعوض اكس بواحد خاصك تخرج لك زيرو، يعني خاصها تكون بي دو واحد كتساوي زيرو. وشنو هي بي دو واحد كتساوي صفر؟ في لي بولينوم في حدودية اللي قريتو في السينكيام اني نقول على ان الفا صنتو الفا جذر للحدودية، يعني ان غاسين دو بولينوم بي
سي سولمون سي يعني إذا وافقت، إذا كانت بي دو ألفا تساوي صفر. متفقين؟ ومنه الحدودية تقبل القسمة على إكس ناقص ألفا. بما أن الحدودية تقبل القسمة على إكس ناقص ألفا، الباقي خاص يكون كيخرج، الباقي خاص يكون كيخرج زيرو. علاش؟ لحقاش قلنا الحدودية تقبل القسمة على إكس ناقص ألفا، خاص الباقي خاص يخرج زيرو. علاش؟ لحقاش اش قلتي؟ الحدودية تقبل القسمة على إكس ناقص ألفا. متفقين؟ متفقين؟ نعاود نشرح لكم مرة أخرى. فهمتوا؟ دابا علاش قلت لكم ملي شفنا مثلا عوضنا هذه ا اش عطاتنا؟ عطاتنا ما لا نهاية. اش قلنا؟ قلت لك انا اش خاصها تخرج؟ خاصها تخرج عدد حقيقي، ما خاصهاش تخرج ما لا نهاية النتيجة. خاصها تخرج عدد حقيقي. الا بغات تخرج لك عدد حقيقي، الا بغات تخرج لك عدد حقيقي في المقام راه عندك زيرو، ولكن في البسط الا بغات تخرج نتيجة عدد حقيقي في البسط خاص يكون زيرو. علاش؟ باش تا زيرو لا زيرو اش غيكون؟ شكل غير محدد، شكل غير محدد. متفقين؟ بما انه شكل غير محدد غنفكروا في طريقه كيفاش نحاولوا نتخلصوا منه. فهمتوني؟ متفقين؟ وانتم ثاني حاجه، شكون هو هذاك العدد اللي سبب لنا حنا في الشكل غير محدد، اللي عوضناه وسببنا في الشكل غير محدد؟ هو واحد. داك العدد اللي عوضناه وسبب لنا في الشكل غير محدد هو واحد. متفقين؟ الوغ حنا خاصنا نتخلصوا من اكس ناقص واحد اللي هو كاين في المقام. عقلوا، الواحد هو اللي يسبب لك في الشكل غير محدد، الواحد هو اللي يسبب لك في الشكل غير محدد. الوغ انت خاصك تخلص من اكس ناقص واحد اللي كاينه في المقام. متفقين؟ متفقين؟ متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ ركزوا معايا، خاصك تتخلص منه. متفقين؟ باش غتخلص منها حنا نشوفو باش غتخلص منها. خاص الفوق باش خاصك تعمل، اكس ناقص واحد في البسط، باش خاصك تعمل اكس ناقص واحد، باش خاصك تعمل اكس ناقص واحد. متفقين؟ خاصنا نعملو اكس ناقص واحد. متفقين؟ يعني خاص هادي، خاص اكس او كاري زائد اكس ناقص ا خاص تكون كتساوي اكس ناقص واحد عامل واحد تاعك حنا ما عرفناش. متفقين؟ دابا ركزوا معايا دابا خاصنا نعملو اكس ناقص واحد باش نتخلصوا منه. متفقين؟ الا بغينا نعملو اكس ناقص واحد، هاد الحدوديه علاش غنديروا لها القسمه الاقليديه مسكينه؟ علاش غنديروا لها القسمه الاقليديه؟ على اكس ناقص واحد. علاش؟ لحقاش ملي عوضنا هاد الواحد في هاد الحدوديه النتيجه خاصها تكون زيرو. ملي عوضتي واحد في هاد الحدوديه والنتيجه عطاتك زيرو، ياك؟ يعني بيد واحد عطاتك زيرو. اش كتستنتج من خلال هادشي؟ ان واحد جذر للحدوديه، غاسي دي بولينوم، ومنه الحدوديه كتقبل القسمه على اكس ناقص واحد، يعني لا اكس ناقص الفا. قاعده دي بي دو الفا كتساوي صفر، يعني الفا ان غاسين دو بولينوم، يعني جذر للحدوديه. اذا الحدوديه تقبل القسمه على اكس ناقص الفا. دابا قاعده، حنا عوضنا اكس عوضناه بواحد، خاصو يعطينا في النتيجه قلنا زيرو. شنو هي بي دو واحد تساوي صفر؟ معناه ان واحد جذر للحدوديه، ومن الحدودية تقبل القسمة على إكس ناقص واحد. متفقين؟
متفقين؟ دابا ركزوا معايا، ركزوا معايا. دابا غنخرجوا بواحد الخلاصة، واحد خلاصة نخرجوا بها. صنتو دابا فما تشوف بحال هكا، تشوف نيتشي بحال هكا، تشوف هادي تخرج لك، تشوف هادي ياك، فما تشوف هادي حتى شفتي بحال هكا، جيت عوضتي اكس بواحد عطاتك جوج ناقص واحد على زيرو، درت الاشارة عطاتك جوج ناقص على زيرو موان. متفقين؟ يعني عطاتك ناقص ما لا نهاية ولا زائد ما لا نهاية، معرفتيش. فهمتيني؟ شوف ركزوا معايا. دابا انت ملي تعطيك بحال هكا نساو لي انا نشرح لكم بخلاصة تلقاو نشرح لكم بصفة عامة. شوف هادي ياك، عوضت اكس بواحد هي واحد او كاري زائد واحد ناقص ا، هي جوج ناقص ا على زيرو. هاد زيرو خاص تعرف واش زيرو مواه ولا زيرو بليس. لحقاش جوج ناقص ا عندك عدد حقيقي، اش قلنا هو ا عدد حقيقي وجوج عدد حقيقي، اذا جوج ناقص ا عدد حقيقي، يعني الفرق يكون عدد حقيقي. متفقين؟ غنتدرس الاشاره تاعي عندك على اليسار تاع واحد، هذه سالب يعني غتكون زيرو مواه. هذه عندك عدد حقيقي، عدد حقيقي على زيرو مواه، خاص تشوف واش داك العدد الحقيقي واش هو عدد حقيقي موجب اولا سالب. متفقين؟ حنا نفترضوا بلي هو موجب، الا كان موجب غتكون، الا كان موجب غيكون عدد حقيقي موجب على زيرو مواه غيكون هو موالافين. كان سالب عدد سالب على زيرو مواه هو بليس لافيني. بصفة عامة كيعطيني ما لا نهاية، بصفة عامة كيعطيني ما لا نهاية، بصفة عامة كيعطيني ما لا نهاية. وانا شخص تعطيني اذا النتيجة تاع شحال عطاتك ما لا نهاية، والنتيجة خاصها تكون تعطيني الا بغات تكون اف متصلة بواحد، خاصها تكون ليميت عندها من اكس يؤول واحد موان تاع اف اكس تكون كتنتمي ل، خاصها تكون عدد حقيقي، خاصها تكون عدد حقيقي. متفقين؟ ما خاصهاش تكون كتساوي ما لا نهاية. متفقين؟ الوغ الا بغيتيها تكون كتساوي ما لا نهاية، الا بغيتيها تكون كتساوي ما لا نهاية. متفقين؟ انا بغيتها تكون كتساوي ما لا نهاية، بغيت تكون كتساوي عدد حقيقي. الوغ الا بغيتها تكون انت ولا انت الا بغيتها تكون كتساوي عدد حقيقي، خاصها تكون هاد جوج ناقص ا خاصها تكون بلاصة زيرو، وهاد زيرو غيبقى زيرو، خاصها تكون بحال هكا النتيجة. هاد جوج ناقص ا خاصها تكون بلاصة زيرو. علاش؟ لحقاش نتايا خرجت لك النتيجة زيرو على زيرو. شنو هي زيرو على زيرو؟ شكل غير محدد ياك. متفقين؟ شكل غير محدد. متفقين؟ بما انه شكل غير محدد، الوغ كي غادي تحاول تخلص من داك الشكل غير محدد غتحاول تخلص منه بطريقة القسمة الأقليدية ولا بالتعميم ولا بالضرب المرافق. متفقين؟ عطاتك زيرو على زيرو. دابا شكون هو داك اللي سبب لك حتى هاد الزيرو هذا، هاد الزيرو على زيرو، شكون هو داك سبب لك الشكل غير محدد؟ هو الواحد. يعني هاد الحدودية خاصك تعمل باش بإكس ناقص واحد، ولا بغيت تعمل بإكس ناقص واحد خاصك تقسم، خاصك دير القسمة الأقليدية على إكس ناقص واحد. متفقين؟ ملي غدير القسمة الأقليدية على إكس ناقص واحد غيعطيك واحد الخارج، واحد عدد معرفتيش، وفي الباقي شحال غيعطيك؟ زيرو. علاش عطاك في الباقي زيرو؟ لحقاش اش قلنا هاد الحدودية تقبل القسمة على إكس ناقص واحد. فاهمين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ متفقين؟ دابا تصنتو لي، دابا غنخرجو بواحد الخلاصة. تصنتو دابا بحال هكدا باش غتجاوب، تصنتو غتجاوب بحال هكا حتى نهار الامتحان، غتجاوب بحال هكا. هادي كتساوي ليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع اكس او كاري زائد اكس ناقص ا على اكس ناقص واحد، ياك؟ اش غتقول؟ غتقول نضع بحال نضع بي دو اكس تتساوي اكس او كاري زائد اكس ناقص ا، ياك؟ غتكتب لكي تكون f متصلة، ni pour que f est continu على يسار واحد يجب أن يكون، يعني il faut que h p de 1
خاص تكون كتساوي زيرو. شرحت لكم الا بغات تكون اف متصلة على يسار زيرو خاص تكون هاد التعبير هذا خاص يكون يعطيك زيرو. علاش خصو يعطيك بالضرورة زيرو؟ حقاش عطاك زيرو عوض تحت اكس، عوض بواحد، واحد ناقص واحد هو زيرو. ولا عطاك زيرو لا زيرو شكل غير محدد. بما انه عطاك شكل غير محدد فانه في هذه الحاله انت خصك تحاول تخلص من داك الشكل غير محدد. باش تخلص منه اما بالمرافق ولا بالتعميم ولا بالقسمه الاقليديه. شوف الحساب تاقي ملي غتخلص من داك الشكل غير محدد غتعطيك الليميت وغتعطيك تنتمي لأ. ملي غتخلص من هذا الشكل غير محدد هاد الليميت هادي غتكون كتنتمي لأ. حنا نجربو دابا، حنا نشوفوها دابا. تاقي عقل ديما ملي يعطيك بحال الشكل هذا، الشكل هذا هذا الشكل بحال الشكل هادي فونكسيون بولينوم بحال هاد الشكل، انت اش كدير في الاول؟ كتعوض اسيدي، كدير واحد زائد واحد يجي ناقص ا على زيرو. خصني نعرف اشاره تاع الزيرو واش غيكون زيرو بلس ولا زيرو موان. عندك على يسار واحد اكس ناقص واحد قلنا سالبه، انا يكون زيرو موان. جوج ناقص ا على زيرو موان على حساب اشاره جوج ناقص ا. الا كان جوج ناقص ا سالبه، عدد سالب على زيرو موان هي بلس لانفيني. الا كان جوج ناقص ا موجب، عدد موجب على زيرو موان هي موان لانفيني. بصفة عامة كتعطيني النتيجة ما لا نهاية ياك. إذن خاصني نحاول نتخلص من هاد ما لا نهاية، خاصني نردها عدد حقيقي. صافي إلا بغيت نردها عدد حقيقي خاصها تكون هادي خاصها تكون كتساوي زيرو. يعني بهذا المفهوم خاص تكون ناتجة خاصها تكون زيرو لا زيرو، خاصها تكون ناتجة خاصها تكون بحال زيرو لا زيرو، خاصها تكون بشكل غير محدد. ديما خاصها تكون بشكل غير محدد. متفقين؟ باش تحاول تخلص من داك الشكل غير محدد اما بطريقه التعميم ولا المرافق ولا القسمه الاقليديه، وملي غتخلص من داك الشكل غير محدد غتعطيك النتيجه تنتمي الى ا. متفقين؟ هادشي اللي درنا في هادو اكس. درنا هي قلنا لكي تكون اف متصله على اليسار حتى واحد خاص تكون هاد النتيجه هادي اللي هي بي دو اكس. الى عوضتي اكس بواحد خاصها تكون كتساوي اش قلنا لك؟ خاص تكون زيرو لا زيرو. يعني هاد النتيجه هادي خاص تكون كتساوي زيرو. ملي تعوض اكس بواحد في هاد النتيجه هادي خاصها تعطيك زيرو. هادشي اللي درت في هاد واحد كتساوي صفر، حقاش هاد النتيجه هادي ملي نعوض اكس بواحد خاصها تكون كتساوي زيرو. يعني واحد زائد واحد ناقص ا تساوي زيرو. يعني جوج ناقص ا تساوي صفر. يعني ناقص ا تساوي ناقص جوج. يعني ان ا تساوي جوج. السلام عليكم. دابا ملي جبت اجي دابا ملي جبت غنمشي بحال هكا غندير اذا بي دو اكس ولات تتساوي عندي اكس او كاري زائد اكس ناقص جوج. جبت متفقين؟ انت جبتي عندك صحيحه الطريقه. متفقين؟ دابا ملي جبتي ياك غتشوف في الورقه الوسخ غتشوف واش النتيجه تاع النهايه واش غتعطيك عدد حقيقي ولا غادي تعطيك ما لا نهايه. الا عطاتك عدد حقيقي راه تبارك الله عليك. متفقين؟ حنا نشوفوا دابا، ركزوا معايا. حنا نشوفوا دابا غنديرو هادي في الوسخ. كديرو هادي في الوسخ. ليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع اف دي اكس كتساوي ليميت عندما اكس يؤول واحد موان اف دي اكس في مية. هاي هي اكس او كاري زائد اكس ناقص اش لقينا جوج تعوضها بجوج على اكس ناقص جوج على اكس انا ناقص واحد. تفقين؟ دابا غتعوض واحد زائد واحد او كاري واحد زائد واحد جوج ناقص جوج زيرو. واحد ناقص واحد زيرو. زيرو لا زيرو فورم انديتيرميني شكل غير محدد. يعني فكر كدير تحاول تحيد الشكل غير محدد.
باش تحاول تحيدوه غديروا القسمه التقليديه ولا تعمل بواسطه دلتا. وريتكم الطرق صنتو. حنا غنديروا الطريقه السهله، غنديروا هادي. انا ما نكملش لكم، نرجع لكم سطر نكمل لكم هنا. المهم انا فين نكمل لكم. كدير ليميت عندما اكس يؤول واحد موان تاع. دابا هادي عطاتني شكل غير محدد ياك. غنحاول نعمل اوتوماتيك مونيتان اكس ناقص واحد عام. علاش؟ دابا هاد اكس فاش غنضرب باش تعطيني اكس او كار اكس. شوف العدد الاخر، هاد ناقص واحد فاش غنضربو مسكين تيعطيني ناقص جوج زائد جوج. السلام عليكم. نشر هادي وتاكد بلي واش هي هادي ولا لا. اكس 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 او كاري اكس جوج اكس هي جوج اكس ناقص واحد اكس ناقص اكس جوج اكس ناقص اكس هي زائد اكس ناقص واحد جوج ناقص جوج. هادي راه هي. علاش؟ حنا اكس ناقص واحد اكس ناقص واحد غتختزم اكس ناقص واحد غتبقى كتساوي ليميت تاع اكس زائد جوج ملي اكس كتقول واحد وموت. غتعوض اكس بواحد، واحد زائد واحد ثلاثة. دابا اش عطاتك النتيجة؟ عدد حقيقي ولا لا؟ عطاتك عدد حقيقي. السلام عليكم. عندك صحيح. متفقين؟ بحال كاش كتحددها ديما بحال هكا ديما. شرحت لكم علاش، قلت لكم علاش. لحقاش انت دابا الا عاودتي التعويض المباشر غنعطيك بحال هكا جوج كيفاش حنا في الاول. هادي راه كانت قبل ما نلقاو حنا غتعطيك جوج ناقص على زيرو ياك، على زيرو موان ولا زيرو بليس كيفاش حنا قبيله زيرو موان ياك. عطاتك ما لا نهاية ياك، عطاتك ما لا نهاية، عطاتك ما لا نهاية. يعني الليميت تاع هادي اش كتساوي؟ ما لا نهاية. وحنا اش قلنا؟ اف الا بغات تكون اف متصلة خاصها تكون ليميت عندها اكس يقول واحد موان تاع اف دو اكس تكون كتساوي عدد حقيقي، ما خصهاش تكون كتساوي ما لا نهاية. متفقين؟ صنتو. دابا انت جيتي عطاك بحال هكا نهار الفرد شتي عوضتي اكس بواحد عطاتك ناقص على زيرو موان عطاتك بصفة عامة هي ما لا نهاية. متفقين؟ ملي تعطيك ما لا نهاية غتقول مع راسك الا بغات تكون دابا اف متصلة في نقطة واحد خاص تكون ليميت تاعها خاص تكون كتساوي اف دو واحد. اف دو واحد كيفاش كيكون؟ عدد حقيقي ينتمي الى ا، يعني ليميت تاع هادي حتى هي خاصها تكون كتنتمي ل ا. واش ما لا نهاية عدد حقيقي؟ لا ماشي عدد حقيقي. متفقين؟ كتضرب على الطريقة كتقول لا بغا يخرج ليا انا النتيجة بغات تخرج ليا عدد حقيقي. شنو الطريقة؟ اش خاص يخرج ليا؟ كتقول باش نعوض هادي نعوض المقام هو الاول. المقام عندي واحد ناقص واحد زيرو. المقام خرج لي كيساوي زيرو. ما كاينش شي حل، المقام خرج زيرو. متفقين؟ كتقول دابا الا بغات تكون هادي كتنتمي ل خاص يكون البسط. خاص يكون البسط عندي الا بغات تكون ليميت تاع هادي كتنتمي ل خاص يكون البسط. خاص يكون البسط ديما خاص يكون كيساوي زيرو. علاش؟ الا كان البسط كيساوي زيرو من هادشي ملي كتعوض اكس بواحد، هادشي ملي كتعوض اكس بواحد خاص البسط خصو يعطيك زيرو. علاش خصو يعطيك زيرو؟ باش ملي تقول زيرو لا زيرو هي شحال؟ شكل غير محدد خاصك تحاول تخلص منه. باش تخلص منه بالتعميم بحال دابا باش تعمل اكس ناقص واحد. فاهمين ولا لا؟ متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين معايا لحد دابا؟ متفقين؟ ديما كديروا الطريقه هادي. السلام عليكم. متفقين؟ دابا غنحاول نكملو. ملي دابا جبدنا شنو غدير؟ ملي دابا جبدنا شنو غنديرو؟ ملي جبدنا هي جوج طاط. ملي جبدنا غنديرو اذا اف دو اكس كتساوي اكس او كاري زائد اكس ناقص اثنان على اكس ناقص واحد بحيث اكس اصغر من صفر. هنا التعبير هذا على يسار واحد. متفقين؟ هاديك الساعة ترجع 16 غدير تحديد
بي. دابا بغيت تحدد باش خاصها تكون، خاص تكون ليميت. كتعرف واحد القضية، عندما إكس يؤول واحد موان تاع إف دو إف كتساوي إف تاع واحد، وكتساوي في نفس الوقت ليميت عندما إكس تؤول واحد بليس تاع إف دو إكس. هذه القاعدة إذا بغات تكون إف متصلة في نقطة واحد، تاقي. هذه قاعدة إذا بغات تكون إف متصلة في نقطة واحد، قاعدة هذه تافقي. هذه قاعدة تافقي. دابا إلا بغات تكون إف متصلة في نقطة واحد خاص تكون هاد القاعدة تافقي. باش تحدد باش غدير لكي تكون إف متصلة في واحد يجب أن يكون، واش تكتب هادي بالفرنسي؟ pour que F est contenu dans le point 1 il faut que، واش تكتب هادي تافقي. هاديك الساعة غدير حساب. دابا خصك تحسب هادي ليميت عندما إكس يؤول واحد موان تاع إف دو إكس. بقات تكون باقي محسبتيهاش، حسبتها في الوسخ قبيله. دابا غتحسب، غدير ليميت عندما إكس يؤول واحد موان تاع إف دو إكس اش غيساوي ليميت إكس أو كاري زائد إكس ناقص اثنان على إكس ناقص واحد عندما إكس يؤول واحد موان. غتعوض عطاك زيرو ولا زيرو باينة، ألو غتحاول تعمل الفوق إكس ناقص واحد موان إكس ناقص واحد عامل. غتشوف أول حد ديك إكس أو كاري ملي تضربها في إكس، الآخر حد ناقص جوج، هاد ناقص واحد تضربها في زائد جوج على إكس ناقص واحد. غتلقى كتساوي ليميت عندما إكس يؤول واحد موان تاع إكس زائد جوج، غتساوي واحد زائد جوج هي تلاتة. مادرنا نحدد والو، هادي عطاتنا دابا تلاتة تافقي تافقي ياك. دابا بي عندك الدالة الثانية بي، فين كاينة بي؟ الدالة الثانية، الدالة الثانية عندي معرف علاش على اليمين تاع واحد تافقي. دابا ملي خرجت لي تلاتة غندير إذا الامتحان ليميت لما إكس يؤول واحد موان تاع إف دو إكس تساوي تلاتة، ونأطرها ليهم، أطرها نهار فرطها وتأطرها تافقي. المهم عاقل ليميت عطاني تلاتة، بصح الصبورة باش نحاول نكمل ليكم حسبنا هادي عطاتنا تلاتة مثلا ياك. غنديرو ومنهم ليميت عندما إكس يؤول واحد موان تاع إف دو إكس اش خصو يكون كيساوي؟ خاصو يكون كيساوي هادي على اليمين، خاصو يكون كيساوي هادي ليميت عندما إكس يؤول واحد بلس تاع إف دو إكس تافقين. وكيف كتشوف فيها أو تساوي، يعني تقدر تاخد إف دو واحد بحال خديتي هادي بحال خديتي إف دو واحد، لقاش كاين عندك نفس التعبير. إف دو واحد باش غتحسبها؟ بالدالة الثانية. والليميت عندما إكس يؤول واحد بلس باش غتحسبها؟ بالدالة الثانية. إذا جوج بهم بحال سواء خديتي هادي سواء خديتي هادي، كاين اللي غيدير هادي كاين اللي غيدير هادي كتساوي إف دو واحد بحال متفقين. يعني هادي شحال طاري؟ تلاتة كتساوي إف دو واحد أو كار زائد، يعني بي كتساوي تلاتة ناقص واحد كتساوي جوج. السلام عليكم. إذا إف دو إكس كتساوي إكس كاري زائد جوج. السلام عليكم. وتأطر ودير هنا إكس أكبر من أو يساوي اثنان، هاديك الساعة في الآخر غدير ومنه الدالة غتولي إف دو إكس تعوضها إكس تعوضها بجوج، وهذا تعوضها بجوج. السلام عليكم. متفقين؟ بهاد الحصة نكون متفاهمش معكم بهاد القدر هذا. الحصة المقبلة إن شاء الله نحاول ندوز لكم بقية التمارين ديال الاتصال على اليمين وعلى اليسار إن شاء الله. يلا نخليكم دابا في أمان الله.